Bonjour mes amis, aujourd'hui nous avons travaillé sur un cours simple. Le titre de ce cours, c'est le courant électrique simple. Le courant électrique simple comporte 3 paragraphes. C'est la première paragraphe, c'est la définition de le courant électrique, et la deuxième paragraphe, c'est intensité de courant électrique. Et la dernière, ou bien troisième paragraphe, c'est la tension de courant électrique, التوتر الكهربائي. نلاحظ الآن الدارتين الكهربائيتين. On réalise deux expériences suivantes. كما تلاحظون في الدارة الكهربائية الأولى أن التيار الكهربائي المستمر لم يصل إلى المصباح، لذا لم يضيء. لماذا؟ سوف نقوم بتحليل هاتين الدارتين الكهربائيتين. كما تلاحظون أن التيار مر من القطب الموجب نحو السالب، يعني القطب الموجب هو القطب الأكبر وهو الموجب، والقطب الأصغر هو السالب. مر من الموجب إلى السالب. هناك حاجز ويسمى بالصمام الثنائي، يعني هو الديود. هذا الصمام الثنائي منع من مرور التيار الكهربائي، لذا لم يصل إلى المصباح فلم يضيء. السبب هو أن لو كان التيار الكهربائي يمر من القطب السالب نحو القطب الموجب لقد كان أضاء المصباح، لكن التيار يمر من الموجب إلى السالب. الملاحظة 2 وهي la diode passante son du courant. أن تلاحظون أن التيار أيضا هنا مر مثل في الدارة الأولى من الموجب إلى السالب فأضاء المصباح. السبب هو أن الصمام الثنائي مر من نفس المنحى الذي مر منه التيار الكهربائي، لذا أضاء المصباح. La diode laisse passer le courant électrique dans un seul sens، بمعنى أن الصمام الثنائي مر من نفس التيار الكهربائي، يعني أنهم بجوج، يعني الصمام الثنائي والتيار الكهربائي المستمر يمران من نفس المنحى. Son conventionnel du courant. À l'extérieur d'un générateur, le courant électrique circule de borne positive vers la borne négative. بمعنى أن التيار، يعني أن أول شيء هو أن المولد هو الذي produit le courant électrique، ينتج التيار الكهربائي، والتيار الكهربائي يمر من القطب الموجب نحو القطب السالب. يعني هذا هو أول خاصية نحتفظ بها، وأن التيار الكهربائي circule de borne positive vers la borne négative. La remarque أو الاستنتاج. Une diode branchée dans le sang passant se comporte comme un interrupteur fermé، يعني أن الصمام الثنائي لديه نفس الوظيفة التي يعمل بها قاطع التيار. كما تعرفون أن قاطع التيار هو الذي يقوم بغلق أو فتح الدارة الكهربائية، كما تلاحظون في هذا المثال. لكن سوف نطبق هذا الاستنتاج على القاعدة، على الدارة الكهربائية الأولى وأيضا الثانية. في هذه المرحلة عندما يكون l'interrupteur fermé، le courant électrique يعني التيار الكهربائي المستمر يمر، وبالإضافة أن أجهزة الدارة تشتعل بما فيها المصباح. يعني هذه القاعدة الأولى تشكل لنا الدارة الكهربائية الثانية. Et une diode branchée dans le sang bloquant se comporte comme un interrupteur ouvert. يعني أن الصمام الثنائي branché dans le sang bloquant يعني كيحبسوا
يعني ان التيار الكهربائي كيحبسوا داك الصمام الثنائي، وداك الصمام الثنائي كيف ما قلنا كيشكل لنا واحد القطيع ديال التيار. عندما تمر بالانعكاس ديال داك التيار تيشكل لنا ان انتريبتور اوفيرت. نمر الان الى la deuxième partie, c'est l'intensité du courant électrique. يعني شدة التيار الكهربائي المستمر. كما تعرفون أنني قد وضعت لكم في الأول ترجمة هذا الفيديو على قناتي في اليوتيوب. Le générateur produit un courant électrique continu. بمعنى أن التيار الكهربائي أو عفوا أن المولد هو الذي ينتج التيار الكهربائي المستمر. Son intensité شدة التيار نرمز لها بحرف E. Et se mesure avec un ampère-mètre. يعني الوحدة ليس عفوا الوحدة أو الجهاز التي يقاس بها يسمى بالأمبير-متر. L'unité d'intensité de courant électrique est l'ampère. الوحدة العالمية لشدة التيار الكهربائي المستمر هي الأمبير، ليس الأمبير-متر، الأمبير، وكنرمزوا الأمبير بالحرف A. هنا لدينا جدول الوحدات لشدة التيار الكهربائي المستمر. نقرأ ملي أمبير، سنتي أمبير، ديسي أمبير، أمبير، متر، أمبير عفوا، ديكا أمبير، هكتا أمبير، كيلو أمبير. 1 أمبير يعني 1 أمبير كتساوي لنا 1000 ملي أمبير. 1 كيلو أمبير تساوي لنا 1000 أمبير. l'Ampère mètre est branché en série، يعني الأمبير متر الذي يركب لنا على التوالي avec le dipôle يعني القطبين، il est symbolisé par بهذا الشكل، يعني الأمبير متر. Pour la lecture de l'intensité du courant électrique sur un ampère-mètre, on utilise la relation suivante. لقياس شدة التيار الكهربائي المستمر نستعمل العلاقة التالية، وهي I تساوي C في N على غراند N. يعني غادي نشوفوا التعاريف ديال كل من هاد الوحدات. يعني C c'est la calibre utilisé، يعني لا كاليبر utilisé وهو العيار المناسب أو المختار. يعني أن N تساوي لنا ليس عدد تدريجات الميناء بل الإبرة المشارة إلى الوحدة. Grand N nombre de graduation maximale sur le cadran de l'ampère-mètre، يعني مجموع ليس مجموع بل آخر وحدة، يعني الماكسيمال ديال عدد تدريجات الميناء بأكملها، عكس N يعني بيتيت N مينيسكول، يعني أن الإبرة التي تشير إلى تلك القيمة فهي التي سوف نكتبها. L'intensité du courant électrique dans un circuit enserré، يعني شدة التيار الكهربائي في دارة كهربائية مركبة على التوالي، كما درسنا في السابق الدارة الكهربائية المركبة على التوالي. سوف أحاول أن أوضح لكم الصورة. Dans un circuit enserré, l'intensité du courant est la même dans tous les dipôles. Cette intensité est aussi celle du courant qui traverse le générateur. يعني أن في الأمبير-متر كنوضعوا كل وحدة أي مصباح كنوضعوا حداه أمبير-متر، عكس التوتر الكهربائي لانطونسيون دو كورون إلكتريك اللي ما كيتوضعش حدا المصابيح وإنما كيتوضع حدا القطرين. هادشي غنتعرفوا عليه مازال. يعني هنا مثلا كانت عندنا هنايا 6 فولت، 6 فولت كتوزع على هاد المصباحين كتولي 3 فولت 3 فولت. يعني حنا غادي نقدروا القيمه، يعني 3 فولت 3 فولت، يعني
الامبيرمتر ملي غادي يعبر لينا هاد القيمه ديال هاد شده التيار الكهربائي المستمر سوف نجدها متماثله، لا ميم متماثله. نلاحظ هنا l'ampermètre A indique I تساوي 0,4 ampèremètre. L'ampèremètre A1 indique I1 0,4 A. L'ampèremètre A2 indique I2 0,4 A. Conclusion. L'intensité du courant électrique a la même valeur en tout point d'un circuit électrique en série. يعني أن شدة التيار الكهربائي المستمر هي نفسها في جميع المصابيح أو المصابيح، يعني لي لامب التي تتواجد لنا في الدارة المركبة على التوالي. هذه هي العلاقة إي جينيراتور، يعني هو المولد، يعني راه كلهم كيكونوا متساويين. قد هنا قد هاد لامبيرمتر واحد قد هاد لامبيرمتر دو. L'intensité du courant électrique dans un circuit en parallèle، يعني شدة التيار الكهربائي المستمر dans un circuit en parallèle. L'ampèremètre A indique I 0,4 ampères. L'ampèremètre A indique I1 0,25 ampères-mètre. L'ampèremètre A2 indique I2 0,15 ampères-mètre. لاحظ الآن. Donc I générateur تساوي لنا I1 plus I2. C'est la loi des nodes، يعني قانون العقد. نعطي ملاحظة بصفة عامة، يعني من عندي، يعني سوف أعطيكم ملاحظة، هو أن شدة التيار الكهربائي المستمر عندما تكون مركبة على التوالي تكون نفس القيمة في جميع الأمبير مترات. أما في الدارة المركبة على التوازي نجد القيمة مختلفة. الآن نمر إلى la partie 3 c'est la tension électrique التوتر الكهربائي. Entre les bandes du générateur il y a une tension électrique، يعني بين مربطي المولد، يعني هنا بين مربطي الجينيراتور il y a une tension électrique، هناك توتر كهربائي symbolisé par U mesuré avec un voltmètre de symbole كما تلاحظون يرمز له بهذا الرمز الاصطلاحي، ليس رمزه الحقيقي، يعني رمزه الاصطلاحي، وجهاز القياس ديالو هو الفولتمètre. Pour la lecture de la tension sur un voltmètre, on utilise la relation suivante. باش نقراو هاد القيمة ديال هاد التوتر الكهربائي كنستعملوا هاد العلاقة، لكن هذه في حرفية الرياضيات، يعني حرفية الفيزياء، يعني بدون استعمال أي جهاز يمكننا التوصل إلى القيمة المقربة إلى تلك ذلك التوتر. كالي سي كاليبر utiliser، يعني نفس العناصر التي توجد في التوتر توجد أيضا في شدة التيار الكهربائي المستمر. كاليبر utiliser العيار un nombre de gradations lues sur le cadran du voltmètre، يعني وهي انحراف الإبرة، يعني هو السهم الذي يشير إلى القيمة ديال داك التوتر.
grande est nombre de gradations maximale، يعني عدد تدريجات الميناء ماكسيمال كاملة. الآن نمر إلى التوتر الكهربائي، يعني المركب على التوالي. كما تلاحظون لدينا دارة مركبة على التوالي، لكن كما تلاحظون أن التوتر الكهربائي يعني الفولت متر، يعني هنا كيف ما استعملنا هذاك الجهاز مركب لينا هنايا بين مربطي المصباح، عكس شدة التيار يعني الأمبيرمتر الذي يركب مع المصباح، يعني بجانبه هنا يركب التوتر أو الفولتمتر بين مربطي المصباح، لكن شدة التيار أو الأمبيرمتر يركب بجانب المصباح. نلاحظ الآن dans le circuit fermé la lampe est parcourue par un courant et le voltmètre mesure une tension à ses bornes. كما تلاحظون لدينا واحد التيار أو دارة كهربائية مغلقة كمر يعني فيها التيار. كيف ما كنلاحظوا أن القيم اللي عندنا هنايا مختلفة. لو فولتمتر 1 كيسجل لنا 4.5 فولت، لو فولتمتر 2 1 كيسجل لنا 1,5 في. لو فولتمتر V2 indique U تساوي 3 فولت متر. الملاحظة هي أن التركيب على التوالي في التوتر الكهربائي تكون القيم مختلفة عكس شدة التيار الكهربائي. Conclusion. La tension entre les bornes du générateur est égale à la somme des tensions aux bornes des autres des pôles branchés en série. عندنا واحد العلاقة هي هذه، كي جينيراتور هذيك كتعني تساوي I1 زائد I2. هذه هي العلاقة اللي عندنا. دابا ندوزو la tension d'un circuit en parallèle مركب على التوازي. Le voltmètre V indique U تساوي 4.5 فولت. Le voltmètre est aussi 4,5 voltmètre et le voltmètre V2 indique 4,5 V. Conclusion. La tension entre les bornes du générateur est égale à la tension en borne de chaque des pôles branchés en parallèle. يعني لا تنسيون يعني التوتر الكهربائي المركب على التوازي يعطينا قيم متشابهة، يعني مثل شدة التيار المركبة على التوالي، يعني هنا عكس شدة التيار. والعلاقة اللي عندنا هنايا هي UG تساوي